ابو عدنان. حبيبي الضلع. انتقلنا من السمك اخواني الى زرع الباجله. زين، الباجله هم تفيدنا، هم السمك ناكل الباجله. اليوم نحن في مزرعة الأخ أبو عمر، نقوم بزراعة شنو؟ الباقلاء. الباقلاء العراقية. ها. العراقية. ها، اسمها ها لو بس؟ لا، هي اسم عراقية، بس ها يعني الفوتوغراف مالها. الفوتوغراف مالها ها. ها ايه. ابو عدنان، احنا في النزرة يعني السمك يحب الباجله، يقول لك. السمك يحب الباجله. خاصة الشبوط الهندي. الشبوط الهندي. ابو عمر، شنو هذا؟ حشيش؟ هذا هذيك هاي مال جري. ها، مال جري. الحشيش للجري يا اخوان. وهسه حاليا احنا نقوم بزراعة اعلاف الاسماك. الاعلاف مو؟ شلون بالفصحى زين؟ يا ابو، انت شنو، هندي انت شنو؟ هندي؟ إيه. لوز، اذا هيك لوز. لوز. شنو بعدنا؟ نشكر متابعينا واخواننا، هذا المقطع راح ينبث من صفحة الحاج ابو عمر. الضلع اخوي احمد يوقن نسيبي، الضلع مالتي هالباجله اللي عينك راح ازرعها، حتى من تجينا اسوي لك باجله، باجله بالدهن، انت تحب الباجله بالدهن وعليها. احمد يوقن. ايه، احمد يوقن. هسه قال نزرع علف للاسماك، الظاهر هو ضايفك من ضمن الاسماك. لا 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 لا، عمي من ضمن الديوشه عيني، من ضمن الديوشه. من ضمن الديوشه انت اخويا. يلا، السلام عليكم ورحمه الله.